البوليساريو اين يتواجد القيادة تاعهم؟ وزارة الدفاع تاع الجمهورية العربية البطوش، عفوا الصحراوية، اين يتواجدون؟ يتواجدون في ارضهم. الله اكبر. متواجدين في الخطوط الامامية لتحرير بلدهم. في الجزائر موجودين مواطنين فقط، مواطنين ابرياء هاربين من الحرب اللي راهي ثم. Donc راك تقول باللي تندوف ملك للبوليساريو؟ لا، هذو ناس ابرياء جاوا طلبوا الامان، راهم كما يقول لك راهم ثم. Donc البوليساريو، انت قلت لي، نعاودوا، انا سالتك سؤال اين يتواجد البوليساريو، قلت لي راهم في ارضهم. المشكل صديقي انه راهم في جمهوريتهم. ايه نعم، المشكل انه البوليساريو راهم في تندوف. يوجد مواطنين هناك تمشي لهم جمعيات اسبانية وتمشي لهم يعني وتجيهم يعني تجيهم حتى في الامم المتحدة هناك. صديقي سامحني، راك راح تتخلطها، غير اسمع لي، انا ننصحك غير ما تغامرش في موضوع ما عندكش علم به، نصيحة.